ما يصير هالحكي هذا، ما يصير هذا ظلم هذا. هدوء رجاء، اخوان اخوان، هدوء، ما اسمح بالفوضى داخل القاعه. تفضل اخي العزيز، كمل. نعم استاذ، انا عندي قونيه من الملفات الفاسدة على هذا الرجل، قونيه ملفات فاسده. زين، وابدي بهذا الملف. الملف شو يقول استاذ؟ الملف يقول انه هذا الشخص استورد 1000 شاحنة كمثرى، كمثرى. هدوء رجاء، هدوء. وهذه صفقة الكمثرى ب 200 مليون دولار. ادري عفت كل الاكلات وجبت كمثرى، لا هي تصير بالزلاطه ولا هي تصير مرقه ولا تصير مزه، المن جبتها؟ يا اخواني يا زملائي، ارجوكم جاوبوني، اكو فد يوم شفتوا لكم طفل بيده كمثرى؟ اكو فد يوم شفتوا لكم مريه عراقية رايحة تتسوق اشترت كمثرى؟ وهذا خالي دليل على كلامي، عمره 70 سنه، جبته شاهد عيان. خالي انت عمرك 70 سنه، اكو فد يوم اكلت كمثرى؟ خالي انا متريق، يلا اكل كمثرى. شو اسوي لك يا خالي؟ اجيب لك جبن ابو الولد تعوفه وتروح تسولف فيها الولد. حلال. استاذ، اسمح لي اجاوبه. حضرتك هسه لو تدخل الى صفحة المليون عافية بالفيسبوك راح تلقى معلومات جدا مهمة وقيمه عن الكمثرى، واهم ما بيها هي تمنع التجاعيد. دجعة راحة تمنع التجاعيد، كان ما منع التجاعيد وجهك كان طابة منفوخة. رجاء هدوء اخوان. هذا اعتبره تدخل حلال جدا وانا ما اسمح له. أي با كان الأجدر بك أن تستورد أناناس، لأن الأناناس يا أخواني يحافظ على البشرة، والدليل على كلامي خالي 70 سنة شاهد عيان ياكل أناناس. خالي راويهم بشرتك. يا الله. لا خالي قلنا بشرتك مو قشرتك، فضحتني. اخي العزيز. نعم. انتقل للسؤال الثاني. نعم، هناك ملفات أخرى داخل هذه القونية، ملفات فاسدة على هذا الرجل. نعم. هدوء رجاء. نعم، الكثير من الملفات الفاسدة. نعم، ونبدأها لا هذا خيار غدج، لا عشاء الجهال، عشاء الجهال، آسف. لحظة. نعم، هذه ملفات فاسدة على هذا الرجل. شوف، هذا الرجل عين 100 واحد من قرايبه، 100 واحد. هدوء هدوء رجاء، هدوء اخوان، هدوء. هذا اتهام جدا حلال. انا صح عينت 100 واحد، بس مو كلهم قرايبي، قرايبي فقط 99 وواحد غريب. اي طبعا، على مود انت وقرايبك من تبوقون وتلخفون ويصير عندكم فساد ويلزموكم تذبوها براس الغريب. وهذا خالي 70 سنة عمره يدور على تعيين ما محصل. انت هذا خالك جايبه شاهد، مو هو نفسه ذاك اليوم اللي اجى وتريد عينه يمي، وبعدين شحتك شحته حلال، ومن ما عينته تطلعني فاسد قدام العالم. لا يا معوذين، لا يا معوذين، هذا كذب، هذا كذب. نعم، لأن خالي كان ميت واليوم رجع بالسلامة. يمتى جبته لك؟ هذا فاسد. انت فاسد. انت فاسد. لا انت فاسد، انت فاسد، انت فاسد، انت فاسد، انت فاسد. لا لا لا، انت فاسد. منو طفى الكهرباء؟ يا معودين نريد نكمل الجلسة. اخوان كل من بمكانه. البرلمان والله ما حيجوز. مو على لا والله. هذه ملفات فاسدة. طلع الكيس. 100 واحد عينهم من قرايبه، هو الى الحوار. المفروض هسه يقول لي لا انا ما معي. طق على الشوال، اي على الشوال، اي ممتاز ممتاز.